مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو عبارة عن تطبيق أو رح نشرح تطبيق استرجاع الصور والفيديوهات والتسجيلات المحذوفة. تطبيق كتير قوي ومجرب، وحبيت إني أشاركه معكم حتى تشوفوا. إذا حبيتوه فيكم تحملوه من خلال الرابط بالوصف أسفل الفيديو. التطبيق اللي مستعمله أنا هو نسخة مدفوعة، فرح أعطيكم النسخة المدفوعة، حملوها جاهزة ما في أي مشكلة. النسخة اللي رح تحملها أنت رح تعذبك كتير كونها مجانية، وبيطلب منك إنك تدفع رسوم حتى تشتغل بالبرنامج وحتى يرجع لك الصور والفيديوهات والقصص هي. لهيك انت فينك تحملها من خلال الرابط بشكل طبيعي من دون اي مشاكل. خلونا نفوت على الشرح ونشوف شو هو التطبيق وكيف بنستخدمه. فتنا على التطبيق، هي واجهة التطبيق مثل ما انكم شايفين. الامور بخير، انا ما راح اتعمق، راح اشرح الشيء اللي بنستفيد منه وكيف راح نستخدم التطبيق. فمنروح على خيار اللي هو بالنص. هذا الخيار بس تفوت عليه لحاله تلقائيا، تمام، بيعرض لك كل شيء موجود عندك على الموبايل. فمن خلال هذا الخيار انت بدك تفتش، تمام، عن الصور المحذوفة. لنفترض اذا بدك صور، تمام، يعني هو راح يعرض لك كل شيء صور تصورت على الموبايل من اول ما شغلته لهلا. يعني راح يعرض لك تطبيق صور محذوفة وصور ما أنا محذوفة. فانت بتفتش على الصورة اللي بدك اياها واللي انت حازفها، بتلاقيها بإذن الله من خلال هذا الخيار. أما بالنسبة للفيديو فبتروح على الخيار الموجود بالنص، تمام، فبتحدد المدة إذا بدك إياها ال4 دقايق، 20 دقيقة، 20 دقيقة، يعني طول الفيديو. فأنت بتحدد كل الخيارات الموجودة وبرجع لك الفيديوهات المحذوفة بإذن الله طبعا، والصوت كمان نفس الطريقة. وهلا حتى نرجع اي صورة بدنا اياها، نضغط على الصورة اللي بدنا اياها او الفيديو او اي شيء، بس تفوت عليه وبعدها تضغط على استعادة، فبيقول لك تم استعادة عنصر واحد او عنصرين او الشيء اللي انت بتحدده. بتروح على الاستوديو بتلاقيه. تمام. اليوم بكون خلص الشرح، بتمنى يعجبكم، بتمنى البرنامج يفيدكم وتقدروا ترجعوا اي شيء حذفتوه بالغلط او حذفتوه وندمتوا انكم حذفتوه. المهم بدكم ترجعوه ان شاء الله. هذا راح يفيدكم هذا التطبيق ويساعدكم. رابط تحميل البرنامج بالوصف أسفل الفيديو. النسخة اللي أنا عم استخدمها المدفوعة مجانا لإلكم. لو بكون خلص الشرح اشترك إذا منك مشترك وفعل جرس التنبيهات ليوصلك كل شي جديد، وانطرونا فيديو جديد.